السلام عليكم، اهلا ومرحبا بكم في قناه فاتي ثيرابي. اليوم ان شاء الله غادي نهضر لكم على الميموار دو فان ديتود، لي زيتاب اللي خاصنا ضروري اننا نتبعوها باش يكون السوجي اللي هو ناجح ولي زيتاب اللي هما ناجحين. نورمالمون خاص السوجي يكون تري بيرتينون، يعني اون فوا تكون كتقدم السوجي ديالك كاع اللي كاينين، سوا لي جوري سوا لي زونكادرون سوا حتى اللي جايين يشوفوا هذاك السوجي خاصو يكون مهم جدا. وباش تختار السوجي خاصك ما هي وما لونها، لان خاصك تقلب في لو تيران. دوز لي ستاج خاصك ضروري تشوف لو بروبليم اللي كاين وكور ديال خدمتك، واش كاين شي مشكل بالنسبه للناس لي باسيون ولا البروفيسيونيل بيناتكم ولا يعني كتطرح مجموعه من التساؤلات وخاصك تجاوب عليهم. وإلا اضطريتي انك تجلس وتكتب كاع المشاكل اللي كاينين، وإلا كان شي سوجي اللي هو طاح عليك مزيان راه من الاحسن انك تطرق ليه ومزيان. بالنسبه للسوجي ديالي اللي هو على لا كينيزيوفوبي شي لو باسيون لومبالجي كرونيك اي سون دو كينيزيثيرابيوت، اقترح عليا لونكادرون ديالي بزاف ديال لي سوجي، ولقيت هذا من الاحسن انني نطرق ليه، لانني كنت كنخدم مع بزاف ديال الناس لي باسيون اللي عندهم لا لومبالجي كرونيك وكيكون عندهم لو بروبليم ديال لا بور دو فير ان موفمون. يعني اون فوا تقول ليه خاصنا نديرو هذا الموفمون، تشرح ليه يعني كتشرح ليه يعني علاش كتصلح وشنو هو لوبجيكتيف ديالنا منها، تقول لك لا هذه راه غادي تجبد ليا الصداع، ولا لا راه يقدر ينتظر ولا يعني هذا المشكل تطرقت ليه. ومن الاحسن يعني المشكل اللي واجهته في السيكتور دو ترافاي، ولكن باش انني نعرف علاش يعني كنوصل لهاد المستويات خاصني ندرس الموضوع. مهم من بعد انك كنتي كتقاد ديجا درتي البروبليماتيك وعطيتيها لادمينستراسيون اكسبتات، كتجي واحد المرحله اللي هي مهمه، هي داك الميموار كيفاش غادي نقادو من باج دو غارد حتى الكونكليزيون حتى البيبليوتيك كاع. يعني كيفاش انايا نقدر نقاد يعني واحد الميموار اللي فيه 70 ولا 80 باج، واش انا نقدر نقاد كتاب ولا لا؟ هذا هو السؤال اللي يطرحوه عليا بزاف ديال لي زامي ديالي في 3 اني، تيقولوا لي كيفاش حتى قديتي ميموار. نمسي ما غاديش نشكر راسي بزاف، لانني صراحه هذا مهم صراحه خدا لي بزاف الوقت، ولكن يعني شهر تقريبا وعندي عندي كاع لي زيليمون اللي خاصني، منهم لي كيستيونير، منهم يعني لي دوكيومون. يعني من نهار تتكون تتفكر دير شي سوجي راه اكيد خاصك تقلب تشوف واش كاينين لي فيشي في الانترنت، واش كاين شي كتب عليه اتسيتيرا. نبداو بالباج الاولانيه، باج دو غارد. هي مهمه بالنسبه اللي باغي يقرا، كتحل الشهيه، ولكن تشوف نتا شي حاجه اللي هي الحاجه اللي هي سامبل وتلعب على شي الوان اللي يعني استنساق بين الالوان. بحال هنايا انا قريت في لانستيتو اكسل، يعني تدير الاسم ديال لانستيتو باش كتقرا ولا في ليير ديالك، وهنايا الدرابو ديالهم ديال ليكول. كما هنايا كتشوفوا ميموار دو فان ديتود بور لوبتونسيون دو ديبلوم دو كينيزيثيرابيوت بروموسيون 2016-2019.
هنا كنا هاد الفوتو الصراحه طال اخر لحظه ودرتها اخر لحظه وحطيتها وصافي. يعني هنايا عندنا الموفمون، هنا عندنا لا دولور، يعني شويه معبره. هنا تتكون عندنا انايا مع البنت اللي درت معاها السوجي، وهنا لي زونكادرون بيان سور، و لاني يونيفرسيتير اللي في النهار زعما العام اللي نتوما بغيتو ديرو اللي دايرين فيه هاد البروجي هذا. كنجي روميرسيمون راه هادي اصلا باينه، كتشوف لي سوجي كاملين القدام اللي عندك، وكتشوف اش من وحده اللي عجباتك، كتبدل هذا لي زونكادرون و لي جوري، وتتشكر كاع الناس اللي عاونوك كلشي، وبتزيد شي حاجه زيدها من راسك بوركوا با. حيت هاد لي باج اللي نوريكم دابا هما الاخرانيين خاصهم يتقادوا نورمالمون. انا غنقول لكم علاش يعني، وانا الصراحه اللي درت العكس، بديت بيهم هما الاولانيين. ديديكاس من كتديدي هاد البروجي ديالك، لي بارون ديالك، لادمينستراسيون، لي زونكادرون كاع اللي وهذا تتصيفط زعما من تديدي راه هادشي باين. يعني هادشي انا صراحه ما كتبتوش من عندي، كتهز ما كيبقاش عندك الوقت، كتهز داكشي اللي يعجبك كتحطو وكتبدل فيه الحوايج اللي بغيتي تبدل نتايا، مي ليسونسيال راه تيبقى نفس المغزى. هذا اللي ضروري يبقى حتى الاخر. علاش؟ لان انطلاقا من السوجي ديالك فاش كتشوف هاد الريزومي هذا وهاد الريزومي هذا ضروري انت اللي تكتبو، ماشي تنقل من شي بلاصه ولا شي لعبه بحال هكا. مفهوم؟ هاد طابل دو ماتيير ليست لي غرافيك، طابل دو ماتيير حتى نوريكم كيفاش ديروا ليه، حيت هاد السوجي هذا بالي ما فيهش، حيت خليته بوحدو. لانتروداكسيون باش هي نفهمكم واحد الامر، لانتروداكسيون او بروبليماتيك يعني كاين واحد الفرق اللي هو شاسع. يعني في لانتروداكسيون اون va introduire لو سوجي ديالنا، مي في البروبليماتيك on va introduire, bien on va faire une introduction sur le problème كما هو. اوكي. وبالنسبه لهاد لانتروداكسيون راه غادي تاخذوا مثلا هاد تشوف مثلا عندي انا لا كينيزيوفوبي، غادي تاخذ كاع لا تيوري اللي عندك عليها، يعني غادي تقلب في الانترنت وخاص يكون هادشي لي ريفيرونس. شنو هاد لا كينيزيوفوبي، تشوف هذا دير ديفينيسيون ديال الكونسيبت اون جينيرال، وتجي عاوتاني دير شي تيوري، دير شي ايتود دار تخشيها فيها، من بعد تتحط هنا لوبجيكتيف جينيرال ديال هاد لا ريشيرش. شنو لوبجيكتيف ديالك؟ pour moi l'objectif général de cette recherche est de lutter contre la crise chez les patients lombalgiques chroniques au niveau de la région Marrakech. Dans cette version elle présente l'étude et quelque chose les phases qui radient une phase conceptuelle dans laquelle on a déterminé la problématique et l'objectif de cette recherche. Dans la deuxième partie contient la phase méthodologique, on déterminera les définitions opérationnelles des concepts ainsi que le milieu et le type d'étude. Finalement une troisième partie يعني كتشرح la partie اشنو عندك فيها normalement. كنجيو لا فاز كونسيبتوال. لا فاز كونسيبتوال كتهز ديك البروبليماتيك اللي صحات لك من عند سوا لي جوري ولا لي زونكادرون ديالك، كدير ليها كوبي كولي ديريكتومون لسميتو السوجي ديالك. عاد تجي الريسونسيون دي زيكري. دونك لي ريسونسيون ديال لي زيكري اغلبيه ديالها راه غير من الانترنت، يعني ما تخلعكمش قضيه. دونك هنا عندنا اول حاجه هضرت عليها هي الجينيراليتي. اون طونك انا كنهضر على لا لومبالجي كرونيك اشنو بعدا هما
شنو هما شنو on va faire un rappel anatomique soit osseuse musculaire etc. يعني هنايا عرفت على لوغاشيز كونتيان هذا الغول برينسيبال ديال الغاشيز particularité دو غاشيز لومبير شنو بالضبط شنو هما لي موفمون اللي كيدير لينا الفيرتبر بدورو شنو كيفاش لا تكستور ديالو في لا ريجيون بيان سور لومبير ما هضرش على كلشي لو كور فيرتبرال يعني هنايا كتهضر على الاناتومي وبالنسبه للناس اللي تيقولوا لا راه يعني هنايا الاناتومي انا راه ما كثرتش بزاف راه كنلقى شي وحدين مثلا هاد لو كور فيرتبرال كيكتبوا فيه الصفحه يعني انا كنختصر تنخلي واحد العدد قليل بزاف ديال المعلومات. المهم هنا لو سيستيم ميسكولار شنو هما لي ميسكل اللي تيتدخلوا لينا تنعقل هاد السيستيم ميسكولار ما لقيناش بزاف واخا زعما على يعني حيت هنايا شويه كندخلوا هنا لا فيزيولوجي وباثولوجي الا كان هذا غير تراكتيه اش كيعطينا وهذا يعني كنلقينا فيه مشكل. لا فيزيولوجي de la douleur on طونك حنا تنهضروا على لا كينيزيوفوبي ولا لومبالجي ça veut dire que la douleur dans la région lombaire on va parler aussi de la physiologie de la douleur يعني بواحد المنطق اخر كتفرتك داك العنوان خاصك ديطاييه يعني اي حاجه كتبتيها عرف راسك علاش كتبتيها يعني هنايا احنا كان عندنا لا كينيزيوفوبي شي لي باسيون لومبالجي كرونيك لا لومبالجي كرونيك لا لومبالجي يعني لا دولور في لا ريجيون لومبير دونك اون لا دولور اون فا ديفينير لا دولور شنو هو ديفينيسيون ديال لا دولور مثلا هنايا كاينين شي ناس يعني راه عندي بزاف ديال هنايا سولون لونغ عندنا بزاف ديال يعني كتحط بزاف ديال لي ديفينيسيون ما تقتصرش غير على واحد باش ملي كيكون عندك لي ريفيرونس كثار تتعطي شويه قيمه للمعلومه. التيب ديال لا دولور احنا حيت عندنا لومبالجي كرونيك يعني دولور كرونيك عرفنا بلي تيب ديال لا دولور كرونيك ميكانيزم دو لا دولور كيفاش كتكون لا ترانسميسيون ديال لا دولور من لسباس ستيمولون الدماغ ديالنا عاد كنجيو نهضروا على لا لومبالجي كرونيك يعني الا رديتو البال ما كنمشيوش لهداك يعني الجلوبال سبيسيفيك كنمشيو من سبيسيفيك للجلوبال يعني انا ما نمشيش انا نورمالمون عندي لومبالجي كرونيك بامكاني انني نبدا بلا لومبالجي كرونيك ولكن لا انا بديت بلا دولور بديت بليزانفورماسيون على لا ريجيون لومبير عاد لي تيب ديال لا دولور كرونيك عاد لما غنهضر على لا لومبالجي كرونيك هنايا درت لا ديفينيسيون ديال لا لومبالجي كرونيك راه الا شفتو السوجي الا شفتو الكتابه زعما قليله راه عندك كنا الا كنت تنعقل خاصك دير الكاركتر 14 وتكتب عاديه هكا ما الكتابه تكون نورمال فاش كتخرجها حيت انا صغرت شويه باش يبان لكم مريره كبيره. دونك هنايا هضرنا على لا لومبالجي كرونيك ديفينيسيون ديالها شنو هي لا لومبالجي كرونيك الى دولور كرونيك هنايا عرفتهم بجوج وحطيت لي ريفيرونس ديالهم وهذا الزيتوت اللي تحط عليهم يعني راه في السميت مزيان لي كوز ديال لا لومبالجي كرونيك و لي كونسيكونس ديالها. عاد كنجي الموضوع المهم ديالنا اللي هي لا كينيزيوفوبي تنجي تندير ديفينيسيون ديال لا كينيزيوفوبي لا لاحظتوا ها ديفينيسيون الاولى ها ديفينيسيون الثانيه ديفينيسيون الثالث ها الرابع يعني كنكتبوا لي ريفيرونس لي كوز ديال لا كينيزيوفوبي لي كونسيكونس ديالها
يعني هنايا ديطاينا لا دولور شونج دو نومبروز فونكسيون. شنو هما هاد لي فونكسيون لي شونج؟ لي زيفي ديال لا كينيزيوفوبي شي عاد دابا عرفنا عليهم بجوج، دابا غنلاقيهم. لي زيفي ديال لا كينيزيوفوبي chez un patient souffre de la lombalgie chronique. يعني هنايا كتحط لي زيتود وتشرح مزيان وتحط لي شيما، وهنايا لي زيشيل اللي تخدموا بيهم. عاد كنجيو لهنايا لا ديمارش دياغنوستيك et le traitement de la kinésiophobie chez les patients souffrent de la lombalgie chronique. يعني هنايا فاش كنهضروا على لا ديمارش دياغنوستيك يعني خاصنا نشوفوا لو تريتمون اديكوا وشنو هما لي زيتاب باش اننا on va lutter l'objectif ديالنا on va lutter contre هاد لا كينيزيوفوبي شي هاد لي باسيون هادو. هنا نهضروا على لا بريز اون شارج كينيزيثيرابيك بيان سور. au début du traitement شنو كان عندنا، en fin de traitement شنو كان عندنا، le rôle de patient في هاد الصدد شنو خاصو يتدار، البيلون كينيزيثيرابيك اللي درنا حتى درنا concerteront اللي هي غولاتي. on va donner au patient plusieurs questions et il va répondre bien sûr. هنايا غولاتي observer, on va faire l'observation il y a كاينين عندنا des déviations etc. on va mesurer, on va faire des tests بحال هنايا درت test de Schubert, test de Mac and Wright etc. هنايا غادي نشوفوا لا بلاص ديال لي تكنيك كينيزيثيرابيك شي هاد لي باسيون هادو، هاد الباسيون. هنا لي زوبجيكتيف ديالنا on va lutter contre la douleur, la gaine de la mobilité articulaire, le renforcement musculaire, la restauration fonctionnelle de rachis et la prévention bien sûr. بالنسبه لي تكنيك اللي تداروا وبيان درنا لي تكنيك باسيف ولي تكنيك اكتيف. وبالنسبه لي تكنيك باسيف درنا مساج دو كونتراكسيون في لا ريجون لومبير. كما كتعرفوا في لومبالجي كرونيك كنلقاو اغلبيتهم عندهم لا لوردوز ابير لوردوز لومبير كيفاش تلقى لي ميسكل ريتراكتي كيكونوا في لي بارافيرتبرو. عندنا بزاف ديال لي ميسكل، عندنا حتى البسواس كاري ديالهم شي مرات كلشي. يعني كتحاول دير ماساج دي كونتراكسيون كاع ديك لا بارتي فيزيوثيرابي سوا شو او فروا او تنس pour lutter contre la douleur. يعني تيكون عندنا اوبجيكتيف pour lutter contre ديك لا douleur اللي كاينه عند الباسون. لي تكنيك اكتيف كاينين عندنا بزاف لي زيكزارسيس دو ستابيليتي لومبير، renforcement musculaire, لي ديتيرمون، يعني كاع لي تكنيك اللي يقدروا يحطوا لك في راسك يصلحوا داك الباسون وداك لوكا بيان سور. يعني هنايا كتحط كاع التريتمون وشنو خاصك دير باش تلوتي كونتر ديك لا بروبليماتيك، يعني حل داك البروبليم اللي عندك اصلا. عاد كنحطو كلينيك كتحط مثلا هنا عندي هنايا باسيون كنت خديتو في السونتر دو ريديكاسيون ا مراكش. يعني كدير هذيك غولاتي كدير بعدا كيعرف انتروغاتوار كيعطي المعلومات على راسو، شنو هما لي بروبليم اللي عنده، ليكزامان كومبليمونطار اللي جاب معاه،
ولي ماتيريال يوتيليزي اللي هما هادو. ولي بيلون اللي درنا حنايا درنا بيلون لا دولور، بيلون كيتاني تروفيك اي فاسكولار، بيلون مورفوستاتيك ومورفوديناميك بيان سور. يعني هادشي خاصك تحطو تحت تصاور. هنا عندنا مسيو اسامه اللي درنا، وهنايا خاصك تاخد الاذن بعدا من الباسيون واش تصور واش يعني بزاف ديال الريغلومون كتحط نتا وياه فيه. تدير لي بيلون ديالك كاع في ليسونس، بيلون ارتيكولار، شنو كان عندك، بيلون مسكولار، بيلون نورولوجيك، bilan fonctionnel, bilan de grande fonction, aspect psychologique. Le patient il a un effet psychologique de la région lombaire. Et il y a la classification internationale, la classification internationale de fonctionnement de l'handicap. كتشرح فيه يعني اون جينيرال شنو هما يعني العوائق اللي يمكن يتسبب فيهم هاد الباثولوجي بالنسبه للباسيون. بروجي لا ريدوكاسيون اصلا من الاول خاص الباسيون يقول لك شنو هو البروجي، شنو هما لي زاتونت ديالو، وخاصك تتبعو في بروجي دو ريدوكاسيون. يعني خاصك تكونوا اون باراليل، ما تمشيش نتايا كتقاد لي واحد الحاجه هو اصلا ما دراش ولا شي حاجه، يعني كتمشي للبوين فور اللي كاين عند اللي تيدار الباسيون. يعني شنو هما لي بروجي ديال الباسيون. هنا اسامه évoqué 3 atteintes de la rééducation: la diminution de ces douleurs, le retour à faire des activités sans pour déclencher la douleur, reprise de ces activités quotidiennes. Principe: faire attention à la fatigabilité, rester infradouleur. يعني هنا لي برانسيب ديالي في البروجي ديال لا ريدوكاسيون والبيركوسيون اللي خاصني ندير. اي في الاخير غنهضروا على لي زوبجيكتيف اللي عندي كاملين كنحطهم. استراتيجي ثيرابيوتيك، هنايا كندخلو في استراتيجي ثيرابيوتيك. يعني هنايا كندخلو في لاكسيون ديال هاد لاكسيون. يعني شنو خاصنا نديرو لهاد الباسيون هذا. يعني في الاول درنا لا فيزيولوجي اونتالجيك، خاص اون فاليتي بعدا كونطخ هذيك لا دولور. درنا لانفراروج، دخلنا ليليكترو، دخلنا الجيتراسون، لي زيفي ديالهم. هنايا بالنسبه للانفراروج بور البريباراسيون ميسكولار، لي زولتراسون هنايا الا كانت عندنا ديكونتراكسيون ميسكولار ولا كانت عندنا طوندينيت في شي بلاصه ولا والالكتروثيرابي. بيان سور on a déjà fait programme pour diminuer la douleur. Le massage on a déjà fait massage de contractérant هاد la région هادي la région lombaire. وكانت عنده je pense la douleur في la partie haute ديال الفيسي. on a décrire aussi les techniques utilisées في المساج. كما كنعرفوا راه عندنا شي 13 تكنيك ديال المساج. هنايا درنا لي زيفلوراج اللي هما ضروريين، هما البروميير كونتاكت اونتر باسيون ثيرابيوت. وهنايا باش تكري ديك لا ريلاسيون دو كونفيونس كما كيقولوا في الاول. بي جي بي اس aussi friction بيتريساج. كل وحده هما ديجا ديكرير هذاك لي في ديالهم ولا شي كيصلاحوا. من بعد كندخلوا لاسوبليسمون لوطو ايبيرمون ديال لا ريجيون لومبير.
تدير ديسكريبسيون ديالها. renforcement musculaire يعني كل تصويره تدير ديسكريبسيون ديالها. الاخر درنا البروبريوسيبسيون. البروبريوسيبسيون لاش كتصلح ايتترا ولي تكنيك لانكونسيونس ديال لي موفيز بوستور ديال الباسيون. حيت شي باسيون ديجا كان عنده اتيتود كيتخمم شويه لقدام، عنده اونغولمون ديال لي زيبول، ديال واحد ليبول جو بونس ديال واحد ليبول. هنايا كما كتشوفوا درنا لي 4 ايطاب. هنا لانكونسيونس دو موفيز بوستور كتوري الباسيون بليها كيفاش يعني ما كتعلموش في الاول، تقول ليها كيفاش كنتي واقف، يعني فاش كيعرف تكون لا كونسيونس دو موفيز بوستور. من بعد تدير كونسيونس دو بون بوستور، يعني خاصك تصحح ليه وتقول ليه ها كيفاش خاصك تجلس، كيفاش توقف، كيفاش الا كنتي هاز التليفون ولا تتفرج كيفاش خاصك تكون جالس. صافي من بعد تبقى عنده كل مره غادي يصححها، غادي تبقى عنده ان كونسيونس دو بون بوستور. من هنا في الاخر كنحطو كيسيون دو ريشيرش اللي خصنا نجاوبو عليه هذا. comment peut-on lutter contre la kinésiophobie chez les patients lombalgiques chroniques au niveau de la région de Marrakech? L'objectif général, c'est d'écrire le traitement kinésithérapeutique de la lombalgie chronique en mettant l'accent sur la kinésiophobie. Et les objectifs spécifiques qu'on a بزاف. On a expliqué la lombalgie chronique, déterminer l'impact de la douleur sur un patient lombalgique, montrer comment lutter contre la peur de faire le mouvement et dévoiler le traitement kinésithérapeutique de la lombalgie chronique, nommer des propositions afin d'améliorer la qualité de vie des patients lombalgie chronique bien sûr. الآخر تنديرو الكادر دو ريفيرونس، كتشوفو لي فاكتور ليي لهاد لي فاكتور ليي لهاد السوجي هذا. حنا كان عندنا لي او بيرسونيل، يعني عندنا لا كاليتي دو بريز اون شارج كينيزيثيرابيك، لي تكنيك اوتيليزي و لا كومبيتونس بيان سور ديال ثيرابيوتيك. وفي الاخر فورماسيون كونتينيو. واش هاد الباسيون عنده فورماسيون اللي هي فورماسيون دو باز اللي هي قديمه، دونك خاص دي فورماسيون كونتينيو اللي بور بعدا تاميليورا لينا لا كاليتي دو بريز اون شارج ديال داك الباسيون. لي فاكتور لي او باسيون سولون لو سيكس، selon l'âge, les critères psychologiques, la posture socio-économique, facteurs loisirs et profession, le niveau d'activité physique. On a deux des facteurs liés au patient. الآخر عندنا الفاكتور lié à l'environnement، يعني واش ما عندناش الماتيريال، واش كاين بزاف ديال ليفيكتيف، l'accès aux soins de l'éducation. لا فاز ميثودولوجيك، هاد لا فاز اللي فيها بزاف ديال بلا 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 وفيها لي زاناليز بزاف. بالنسبه لا فاز ميثودولوجيك اللي هاد لي بارتي هادو شنو كنت نعقل ديجا تكون في هادشي كامل كنزيد في واحد السوجي وانطلاقا من هاد السوجي كيف نقول لكم انطلاقا من هاد السوجي هذا داك السوجي حطيتو باش كنغير، ولكن غير بدون يعني تكون دايرين شي تيب اخر ديال البروجي، يعني خاصكم تحطوا ليه البال. شرحت هنا بلو cette phase présente la preuve méthodologique est hyper reconnue pour la présente étude. En commençant par la définition opérationnelle des concepts suivis par le type d'étude, le lieu d'étude, la population cible et la méthode d'échantillonnage, les études de collecte de données, la méthode d'analyse et données, l'analyse des données et les considérations éthiques. Type d'étude, il s'agit d'une étude descriptive de premier niveau à volet quantitatif et qualitatif pour décrire le traitement kinésithérapeutique de la clinique. يعني أنا غالبا لقيت هذه وزدتها هذه التسمية هذا le milieu d'étude في البلاصة باش هي l'étude ديالك ندرسها في ليزونتيكو كاملين ديال مراكش وفي لي كابين بريفي. définition et l'opération de concept. هذاك لاج عندك ليسيس تلاقي من داك الكادر ريفيرونس بوستور بوكيتا فورماسيون لوجيك كونيك كومبيلاسيون سيل كنا باسي داك ليتود انا درتها كاع لي سيكتور بوبليك و بريفي في مراكش. لا ميثود دو شانشوناج on a utilisé la présente étude non probabiliste accidentelle. هذا لا ميثود دو شانشوناج ديجا راه درتهم جو بونس درتهم كلها ليا في لي كومونتير باش نقول لكم التيب ديال لا ميثود دو شانشوناج ديالي. لا ميثود دو كوليكت دو دوني
بالنسبه لي تاع méthode de collecte de données est réalisée dans les études actuelles باش كيتعمل questionnaire au kinésithérapeute du secteur public et privé entretien des patients langagiers chroniques questionnaire راه كيلقاهم anonymement mais هادشي كامل تتمونسيونا وقينا هادشي راه باين هاد لا méthode de collecte de données يعني la questionnaire a été choisi pour son caractère anonyme qui permet une liberté d'expression des participants يعني ماشي تنكتبوا سيديا وكنيه يعني كنعرفوا بالكلمه ولا بالبيتاسيون نو كتعمر لي سوجي هاد السوجي كنعملو كنجاوب soit d'intelligence soit machine الله اعلم c'est un instrument de mesure qui traduit les objectifs d'une étude en variable et facilite l'exploration et l'interruption des réponses pour l'enquête. Cette étude permet également aux enquêtes plus de temps pour réfléchir aux questions. Elle contient des questions ouvertes et d'autres fermées qui sont englobées par thème ou groupement des concepts pour moi de fin d'étude. La kinésithérapie تحسن السوجي. Le cadre de référence du cheminement des questions est respecté afin de s'orienter au fur et à mesure vers l'objectif de l'étude. Là, la considération éthique, انا كان نورمالمون في ليكول ديالنا كتعطيك واحد ليكري اون لتر كتديها لي سيكتور اللي بغيتي دير فيهم ليتود كتعطيها ليهم كتعطيهم كيسيونير زعما راه هي الورقه باش انني مسافت ماشي زعما جيت وبغيت نعطي كيسيونير ومن بعد كنشوفوا لي ريزولطا ديال ليتود جمعنا الكيسيونير جو بونس كنا خدينا 60 يقدر اللي خدينا في كيسيونير ديال لي كيمي 60 كيسيونير وبالنسبه للكيسيونير ديال لي باسيون كنا درنا يقدر شي 20 ولا بحال هكا المهم 20 تقريبا ليتود ديالنا لي باسيون ايوا هنايا كتبدا هاد لي زاناليز وهادشي الا بغيتو نشرح لكم كيفاش ديروا لهادشي انا مستعده انني ندير لكم فيديو ونشرح لكم بالتفصيل كيفاش تقدر دير هاد لي زاناليز حيت مع هاد الحاجه الصحي وهاد الكورونا هادي ما خلاتنا ما نقراو غادي نحاول انني ندير لكم لي ستاتستيك كيفاش تجمعوهم وكيفاش انك تقادهم بحال هكا يعني كل كيسيون كتحط شنو الكيسيونير يعني هنا كيسيونير ادريسي او كينيزيثيرابيوت ثانيا كاين عندنا كيسيونير ادريسي او باسيون يعني هنايا questionnaire adressé aux kinésithérapeutes exerçant leur métier au niveau des hôpitaux publics et les cabinets privés. Ces questions sont interprétées selon la variable de l'étude. هذا question اللي هو السكس كدير هنايا كتحط الجرافيك كتحط هذا العنوان ديال الجرافيك كدير l'analyse ديالو. Ce graphique montre que le sexe féminin il est plus dominant avec le pourcentage de 67% devant un pourcentage de 33% pour le sexe masculin. وانت غادي كيسيون تاني ها الجرافيك ها العنوان ديال الجرافيك يعني هاد العنوان هنايا وهذا اللي هنا وكدير الاناليز ديالو نفس الحاجه كاع داك الكيسيونير يعني فاش كيكون عندك كيسيونير اللي هو قليل كتلقى راسك عندك هاد لي غرافيك قلال كتمحاش بزاف امين ها هو انا دخلنا في الكيسيونير ديستيني او باسيون ها الجرافيك ديالو نفس الشيء كما درنا في هذاك ديال لي كيمي كنديرو ديال لي باسيون بروفيسيون كدير كلشي كتحط كلشي بالتفاصيل ممله في الاخر كنحطوا لا ديسكوسيون
سوا كتهز هادوك لاناليز لي درتي في لي غرافيك كتحط بوغ لي كينيزيثيرابيوت كتحطهم. سينو كانت عندك شويه مع الفرنسيه وكتعرف تعبر ولا كاين شي حد يعبر لك غادي تكتب بحال كما درت انايا. ما عنديش مع الفرنسي ما تضحكوش عليا، ولكن حاولت انني نكتب يعني خديت معلومه من هنا ومعلومه من هنا وحاولت نحط البورسونتاج وكنا ودوك الروابط حطيتهم كاملين. حاولت نقاد هاد لا ديسكوسيون selon notre recension des écrits. يعني هادشي راه تقدر تاخدو نيت تكتبو لراسك ياك تكتب نيت هادشي اللي كتبت انا وتبدل شي حوايج اخرين في الداخل. يعني ما فيهاش يعني la kinésiophobie ou la peur de mouvement est un facteur principal de l'échec de la séance kinésithérapique. Dans notre sujet, on a bien expliqué comment une séance de kinésithérapie chez un patient lombalgique doit être passée. Tout d'abord, selon les questions de l'identification du personnel, nous avons trouvé l'enquête les donne que plus de la moitié de la kinésithérapeute sont encore jeunes, occupant leur secteur privé avec une prédominance féminine de 67% et que 13% de kinésithérapeutes ont une ancienneté plus de 20 ans, ce qui montre qu'ils ont une expérience remarquable dans les différents terrains de travail. يعني هنا كتدخل شي في شي كاع دوك لي غرافيك كتحطهم لينا هنايا. يعني فاش غادي يجي واحد يقرا غادي يلقى داكشي مقاد متلاحم ومتضامن المعلومات متضامنه بينها ماشي كدير فكره هنايا وحدها فكره لا علاقه. يعني داكشي خاصك تلصقو يعني ترتبو مزيان. بوغ لي باسيون كان ديك الساعه مشى عليا الحال حطيت دايركتومون يعني انا درت دو يعني الواحد الا عنده الوقت راه يقدر يكتب هكا يقدر يدير باراغراف ديالو، واللي ما قدرش راه يقدر يحط هادشي هكا من الاخر. ما تعيقوش ديروا وحده هكا وديروا وحده هكا. في الاخير ريكومونداسيون اي سوجيستيون. هنايا كتشوف لي ريكومونداسيون هادشي تحط لينا في واحد الكيسيون راه حطيناه في الاخر. تشوف لي ريكومونداسيون ديال لي كيني ها هما ريكومونداسيون بور لي باسيون ها هما. داكشي اللي تحط هو اللي غادي تحط هنايا، يعني ما غادي تزيد منه ما غاديش تنقص. ومن الاحسن تحط ليا الا تحطوا لي بروبوزيسيون حسن باش ما تدي كيسيون لي مديش كيسيون اوفر هكا كتلقى راسك بزاف ديال المعلومات اللي متشابهين. في الاخير كونكلوزيون اتونسيون ثم اتونسيون ديروا كونكلوزيون ناقلينها في شي سيت حيت لي زونكادرون كاي يقشعوا اللي ناقل شي كونكلوزيون وكتصدق ناقصه لك النقطه. من الاحسن تهزوا من المعلومات اللي عندكم الفوق تحاولوا تدخلوا شي في شي تلقى دو كونكلوزيون اللي هي مزيانه وهذا متجانسه. في الاخير كتبقى لي زانيكس هذا داك الكيسيونير ديال ما تردوش البال هذا المرون لان ماشي هذا الفيرسيون فينال. تنقلب على الفيرسيون فينال ما لقيتهاش. المهم عندنا هنايا الكيسيونير اللي تدار يعني هادو لي زانيكس هادو لي الكيسيونير اللي تدار كتحطو كوبي كولي. الكيسيونير اللي دار هذاك الفوقاني ديال اللي كيني هادو ديال لي باسيون. هاد لي ريفيرونس كيتحطو كوبي كولي كاملين لي ريفيرونس. داكشي علاش اون فوا او موان تلقى شي معلومه حاول دير واحد الدوكيمون
ولا واحد الوورد حط فيها لي سيت ويب اللي كاينين، السيت ويب اللي استعملتي. هنايا عطيتكم واحد الفكره اللي هي هامه على السوجي، ما يخلعكمش. راه اون فوا تتبدا فيه كيبان ليك اللي خاصك دير على اللي ما خاصكش دير، يعني وكتهز معلومه تتلقى تتبان لك معلومه، كتهز معلومه اخرى وكتحطها، وخاص يكونوا المعلومات متجانسين مع بعضياتهم، ما تكونش واحد الركاكه اللي هي لا علاقه، اللي ما تخليش تعطي قيمه للسوجي. المهم اللي ما فهمش شي حاجه ولا خاصته شي حاجه يكتبها ليا غير في لي كومونتير، ان شاء الله انا غادي ندير فيديو وغادي نحاول نشرح لكم اكثر السوجي، نجاوب على لي كيسيون ديالكم. ان شاء الله يكون الفيديو نال اعجابكم. ما تنساوش الاشتراك والضغط على زر الجرس باش يوصلكم اي جديد، واللي خاصه شي حاجه يحطها في لي كومونتير، وان شاء الله نجاوبكم على كاع لي كيسيون ديالكم.